السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي قناة مطبخ نادية بالعيد. اليوم جبت لكم وصفة تقليدية معروفة عندنا في ولاية تيبازا، خاصة من نواحي تاع قراية، أغبار، لارهات، داموس، بني حوة إلى آخره. هذه الوصفة معروفة بعدة تسميات، كاين اللي يسميها الكور، وكاين اللي يسميها الكويرات الحرش، وبالقبيلية تاعنا تاع ولاية تيبازا نسموها أركتي. دروك نروحو نشوفو مع بعض المقادير تاع هادو الكويرات. عندنا دقيق الحرش حوالي كيلو، دقيق الخشينة. عندنا البصل، انا خلطت بين البصل تاع الحب والبصل تاع لي شالوط باش يجي بنين. عندنا حوالي كيلو ما بين البصل تاع الحب والبصل تاع لي شالوط. عندنا هنا الحشاوش وهما الاساس في هذه الكويرات. عندنا ربطة تاع فليو، وعندنا ربطة تاع النبطة، وعندنا ربطة تاع قصبر، وربطة تاع معدنوس، وربطة تاع النعناع، وربطة تاع تمر صادين. هادو الحشاوش يتباعوا عند مولي اللي يبيع هادو الحشاوش، قولوا لهم الحشاوش تاع الكويرات يمدوه لكم، معروفين عندنا في ولاية بازا. عندنا كاس تاع لا شابلور، وعندنا كاس تاع الزيت، والتوابل عندنا مغرفة صغيرة تاع فلفل كحل، عندنا مغرف صغيرة تاع كمون، هنا عندنا زنجبيل، عندنا كركم، عندنا فلفل حار هذا الأحمر، عندنا فلفل عكري الحلو، وعندنا الكوري، وعندنا مغرفة تاع الملح. هنا ضفت له الدجاج مرحي، قليته مع شوية فلفل، شوية في الكحل، شوية زيت، باش تعطينا بنة في هادو الكويرات. دوك نروحو لطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. نبدا ندير كاس تاع لا شابلور، ندير الملح، ندير فلفل الكحل، ندير توابل سكنجبير، الكركم، الكمون، هذا البابريكا بصح الحار، اللي ما يحبش الحار ما يديرش. عندنا فلفل عكري حلو، هنا عندنا الكوري. نخلط مليح، ندير الزيت، ندير فتحه، ندير الزيت تاعي، ونخلط هذا الزيت مع الدقيق هذا الحرش مع لا شابلور والتوابل، نخلطهم مليح. من بعد نبدا نخلط هادو الحشاوش والبصل، نخلطهم. لازم الدقيق يكون شويه والحشاوش هما اللي يكونوا بزاف، لازم الحشاوش يتغلب على الدقيق. هنا نزيد نحط الدجاج تاعي اللي قليته، قلت شويه زيت، شويه فلفل كحل، الدجاج مطحون، صدر تاع الدجاج باش يعطينا بنه في هادو الكويرات. نخلط مليح الخليط تاعي، شوفوا هنا الالوان، يشم مليح هذا الخليط، هذوك التوابل مع الحشاوش، رائحه طيبه. هنا درك نبلل بالماء، هنا نفتل، ندير الماء غير شويه ما نكترش، ونخلط حتى يتماسك لي العجين تاعي. قلت نتوما اللي عندها عائله صغيره دير غير شويه ما تكترش، انا درت شويه زياده. قلت نخلط، ندير الماء بشويه ونخلط حتى العجين تاعي يتماسك هكذا. نشكل الكويره هكذا، كي يجيو العجين تاعي يتماسك خلاص سي بون، ما نديرش العجين تاعي جاريه، ما نكترش الماء، ندير الماء بشويه حتى تماسك العجينه. نديرها هكذا ونقول كويره ونحطها.
نتوما السمك تاعكم كيما حبيتو، تحبوا ديروه كبير تحبوا ديروه صغير، هكذا نديروه متوسط باش يجينا شباب. دوك الكويرات تاعي انا نفورهم، نشوف القدره اللي نفور فيها هذوك الحشاوش، هذاك المطارق تاع الحشاوش تاع فليو تاع النابطه وتاع النعناع، ما نرميهمش، نديرهم في القدره هكذا باش نفور عليهم هادو الكويرات. دوك ندير الكويرات تاعي يفوروا، بعد ما بدا الماء يغلي كنت انا درت شطبه تاع الكليل باش يعطوا بنه لهادو الكويرات، نديرهم يفوروا عليه، نحط الكويرات تاعي. نحطهم هكذا، نغطيهم، نخليهم يفوروا حوالي ساعة، نخليهم ساعة يفوروا. بعد ما خليناها ساعة خليناهم فوق النار يفوروا، تأكدنا باللي راهم طابوا، دوك نحيهم تشوفوا. شوفوا هذاك الكليل اللي درته من تحت هو اللي يطلق هذاك البنه الكويرات. الوصفه تاعنا لنهار اليوم الكويرات راهم موجودين، هذه الاكله تقليديه تقدم في فصل الشتاء، هي صحيه واقتصاديه. انا قدمتها اليوم بالعدس، ونقدر نقدموها ايضا بالبن، وانتم لكم الاختيار، تقدروا تقدموها مع البويون مع الشوربه كما تحبوا. تابعوني على قناتي مطبخ نادية بالعيد مع الجديد ان شاء الله، وإذا عجبتكم الوصفه ديروا جيم.